يا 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 يسمعوني كيما راكمه. وهذا راجل غير الخير. وش كاين ابوي؟ شوفوا السخانه راهي جاية والصيف راه جاي. ال climatiseur ما كانش، فريجيدير ما كانش، chargeur ما كانش، ماء البارد ما كانش، ما دافي كاين، ما كان حاجة في التريسيج يمشي، الوان ما كانش، سيشوار ما كانش. يا شوم يا راجل راح تفشلنا ولا وس؟ الله يسهل، ما عنديش باش نسلك والو بعد، ويا ويلو اللي نحكمو داير حاجة من هاد الحوايج. ماما ماما ماما، اي واحد يدير حاجة انا نقول لك. ايوه اي واحد جيب لي خوات عندك 10,000. صح. بابا حاجة اسلام او دوكا راح يدير charger تليفونه. هات يا شيخ هات. انا جادر عليك. هاك ابوي هاك. ايوه هيا والواد هاك من طريقه درك، هيا دايرو. يا سيدي شو السخانه اللي عيطلونا ولا وش؟ والله انا ما نجمش نشعلون، الله يسهلك. ها هذا هو البيت، هاي الهدرة، ها هو الهبوبي. عاوزك بابا. فوت بعد. ايه. يا واد الكلب يا قلت لك واد بيشعلوا. بيها. والله غير باش نتبرد برد. يكون قلت لي بقى عندي زنجورة تطلق هو برد، انا بجربها. ايوه. كيفاش شعلتيهم درك télécommande بي يما. يا اسكت اسكت، واحد ما تقول له، خليني نتفرج شوية يا سيدي. والله يوفق بيك بي يما. شعلتوا التلفزيون. شفت يا راجلة، ها قلت له ما تشعلوش. انا ايه. يا واد الكلب ارواح. ماما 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 ماما، واش كاين؟ ماما ماما، او جعفر مشارك مانشستريت فريجيديريت مشارك تريجي الكل. قول ولا يا راجل. نوض نوض نروحوا صيفوا عند جعفر، نوض. قال لك راه مشعلك مانشسترات مشعل كلش، نوض نروحوا صيفوا نوض. ايه نوضوا نوضوا نروحوا نوضوا. هاي الهدرة هاي الهدرة. انا جاي، السلام عليكم. ايش كاين ايش كاين؟ يا وجا صيف وجا انا قلنا شو صيفوا عندكم يا سيدي. ورا البحر. يا مش البحر، سمعناكم تشعلوا لك مانشسترات وكذا، قلنا شنو نقعدوا عندكم يا بيت. مرحبا بكم يا سيدي، مرحبا، ادخلوا تبردوا ادخلوا. ايه ادلو. هيا هيا. جعفوري سألك مانشستر؟ ايه. ايه ايه يا سيدي ها. وعندكم الماء البارد. ايه نمشي كلش بالتريسيتي، ودوا راحتكم واخدموا بالتريسيتي كيما تحبوا. Chargeur يا بوي. بعد تقولي لا تلفزيون انا. ماما ماما نلعب بها. شعلنا شعلنا انك ما تزلوغ شعل. ايه. يا مرا يا مرا نوذي روحوا نوذي روحوا. يا راجل وش كاين؟ اليوم يسلكوا تريسيتي نوذي نروحوا يرسل فينا جعفر نوذي. ايه روح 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 روح، هيا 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 في الامان يا سيدي. وين رايحين؟ يلا مروحين فيها بركة يا سيدي. هيا في الامان. ولا همرا غير جوزت وجعفر موش محيرها طول التريسيتي. يلا يسأل عليها راجل، حاجة انايا مشيت له كلش بالتريسيتي، يجي واحد فاتورة يجي واحد 15 مليون هكاك. بوي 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 بوي. مش كاين؟ جات فاتورة تاع تريسيتي يا بوي. جات ما جيناش غالية انا، هات 12 مليون. توا يا طلع جعفر سرق لكم خيط تاع تريسيتي يا بوي.